الصيام له ركنان: الأول النية، الثاني الامتناع عن هذه المفطرات. طيب نقف عند النية. نعم. هل النية كيف ينوي الصائم أن يصوم شهر رمضان؟ قال الله عز وجل: وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين. تمام. وقال نبينا صلى الله عليه وسلم كما في الصحيحين من حديث عمر بن الخطاب رضي الله عنه: إنما الأعمال بالنيات نعم. وإنما لكل امرئ ما نوى. يشترط جمهور الفقهاء تبييت النية في الفرض كل ليلة. نعم. وأيسر الأمر على المسلمين. نعم. إذا قلت لهم التلفظ بالنية ليس شرطا. كنت سأسأل يجهر بها أم لا؟ لا، التلفظ بالنية ليس شرطا، وإنما عقد القلب والإرادة والعزم على الصيام غدا نية، حتى ولو لم يستطع ويقدر الله للصائم أن يستيقظ ليتناول طعام السحور. مجرد العزم والقصد والإرادة نية، وهذا من باب التخفيف والتيسير على أمة النبي صلى الله عليه وسلم. يعني لا يشترط أيها المسلم وأيتها المسلمة أن نقول: نويت الصيام غدا من شهر رمضان فرضا علي لربي إيمانا واحتسابا إلى غير ذلك من هذه الكلمات. لا يشترط هذا أبدا. وإنما يكفيك أن تعقد النية على أن تصوم غدا، ومجرد قيامك لتناول السحور نية. طيب راحت عليك نومة كما نقول سليم. ولم تستيقظ، عزمك وقصدك على أن تصوم غدا نية. فلا يشترط التلفظ بالنية. أنا لا أعلم أنه صلى الله عليه وسلم قد جهر بالنية في أي عمل من أعمال العبادات إلا في الحج. حتى في الصلاة؟ حتى في الصلاة. نعم. الله أكبر، لكن نويت أصلي الظهر 4 ركعات فرضا علي أو جماعة أو مؤتما بهذا إلى آخر هذه الكلمات، هذا لا أصل له البتة. لا جهر بالنية في أي عبادة من العبادات إلا في الحج. فقال صلى الله عليه وسلم مثلا: لبيك حجا وعمرة، لأنه حج قارنة. لبيك عمرة متمتعا بها إلى الحج. لبيك حجا، هذا تلفظ بنوع النسك. وبعض أهل العلم قال هذا جهر بالنية في أداء النسك. هل يختار الحج النسك إفرادا أم قرانا أم تمتعا؟ هذا جهر جميل لا بأس بذلك، لكن لا أعلم دليلا عن الصادق الذي لا ينطق عن الهوى قال فيه أن يجهر المصلي بالنية، أو أن يجهر المزكي بزكاته، أو أن يجهر الصائم بنيته في الصيام. أي نعم. لا، أفلا يستدل بجهر النبي عليه الصلاة والسلام بنيته في الحج أو العمرة على الجهر بها في سائر العبادات؟ هذا من باب التخفيف والتيسير. لأنه لاحظ يا دكتور محمد سيدي، لو أن الجهر بالنية واجب ونسيه المسلم يأثم. لا أقول يأثم، لأن لا يسقط الواجب بالعذر عنه. هذه قاعدة توزن بالذهب. مرة ثانية، يسقط الواجب بالعذر عنه. يعني دي قاعدة ذهبية. يعني هذا واجب لكنك لم تستطع أن تؤدي هذا الواجب فلا إثم عليك ويسقط عنك هذا الواجب. الله أكبر. الله يسقط الواجب بالعذر عنه. لكن أنا أريد أن أرتقي إلى أعلى من هذا. أنا أريد أن أناقش نفسية المؤمن وروح المؤمن وقلب المؤمن حين ينسى الجهر بالنية ويعلم أنها شرط مثلا من شروط الصوم. انظر كيف يكون حال قلبه طوال اليوم، مع أنه ممسك عن الطعام وممسك عن الشراب. سيعيش نكدا لا يعلمه إلا الله. فمن باب الرحمة بهذه الأمة الميمونة، وصلى الله وسلم وبارك على من قال فيه ربه بالمؤمنين رؤوف رحيم، أنه لم يجعل التلفظ بالنية والجهر بها شرطا من شروط هذا الصيام أو حتى ركنا من أركانه، وإنما جعل النية فقط، والنية محل القلب ولا يشترط التلفظ بها، جعلها ركنا من أركان الحج. بارك الله فيك وأحسن الله عليك.